صباح الخير، معكم اليوم تدابير. حابة ندير لكم تدبيرتنا اليوم على غسل الايادي. بسم الله. هنا نديرو يدينا هنا، هنا نبداو يدينا، هنا نديرو هكذا هكذا. راه كاين ياسر اللي يقلبوا، اول حاجة تغسلي وفي نفس الوقت تدلكي. هاي الصابونه درنا رغوه، شوف اول حاجة حتى مع دلك هكذا. ومش قد ديري الصابون وتكفيه سواء في وجهك او في يدك، معناه شوية ديري تخلي الصابون يتغلغل في الكور، في الجسم تاع الانسان، في ايدك هكذا. ونديرو قطرتنا ثاني، نعاودو هكذا، ما نقتلوش فقط عشوائي. هذا الغسيل الحقيقي. بعد كنشلو شوفوا كيف نظفناها. دركا حابة ندير معاكم هنا درنا ملح وسكر. هنا راه ايدي مبلوله بلي ايدك كذلك، الملح سكر، ملح سكر، ايدك مبلوله. حتى ايدك تحمر. هنا نحو كاع فوق التقشير، في نفس الوقت دلك، في نفس الوقت انا نحو هذاك الصابون تاع الزيت تاع يوميا. ونديرها بنتوره، من بعد بنتوره نحوها بالفازلين. مرة جاية ندير لكم فيديو كيفاش نحو بنتوره. هكذا هكذا هكذا. ومن بعد نغسلو بها دير الدورة الدموية. شوف هكذا. الإيد بيضاء ونقية، أظافي تنح منهم الوسخ، والإيد تقعد معناها شغل تحسيها تقشرت. هذه تدبيرتنا اليوم.